Hello guys، كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. المهم، قبل ندير الفيديو مشيو ديروا like واشتركوا في القناه، ويلا نبداو. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذا الفيديو، اليوم كاين ديال بنت ولد خالتي، واليوم جايين محتفلين به، دايرين ليهم واحد السبوع، واحد العراضه فيها الغدا. المهم، مجموعة العائله، كلشي. هانتوما كي جيتكم بالجلابه ديال ماما. شوفوا مشاهدين، لبست جلابتي. سرقتها لها، صافي ما ترجعلكش. قالت لك بغاتها، جاتها بحال خزانيه. ايوا صافي. يلا خليكم مع الفيديو. مالك؟ اجي عطي شي تحية للمشاهدين. ايه، اجي قول لهم السلام، قول لهم عندنا الاسبوع. يلا هضري. سلام، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هيا لاله مالك، الجلابه تا هي. تفرجوا في الفيديو، شوفوا الناس اللي مصورين معنا، ناس العائلة ديالنا. هذيك بوحدها وهذه معاه. لا، صوبوا بحال. عملوا الريسيفر ديالو. عملوا الثمن ولا هديه؟ هادي ديال تمام. يلا ال dessert ديالنا صوبوه السربايه، شي دراري الله يحفظهم. يلا البنات، اللي درناها نصورها لكم. شوف دابا نصايبو الحلوة. بعد سالينا ال dessert في هذا الثمن اللي تصايبوه. يلا الكعبة ديالنا صوبناها في بوفكران، واحد السيدة الله يعمرها دار الخدمة. شوفوا حلايبة وحدة، خدمة بلدية. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الكعبة كي دايرة. قالت لها اختي ما ديري لنا لا النقش لا ديري لنا الكعبة قديمة، الله يجعل البركة. يلا حنا نقادو دابا البلاطويات هادو. يلا تنقادو هانتوما معنا. حسيت انك كتحتاج خدمتك بزاف. شنو مكتوب هنا؟ مولودة سعيدة الولد والبنات. البلاطويات ديالنا صافي جاو عامرين، ما لقيناش فين نديرو هذا. نديرو حتى بحال هاد. اويلي. الحلوة تاكل. داكشي باش كيبغيو الناس اللي كيديوها معاهم. صافي مالك. يلا البنات، كي جاكم الاستفادة ديال هاد الحلوة؟ انا ولا لا هبه؟ الدراري السربايه قدوها، قالت لك هبه لا جي نقدوها راسنا، ديما بقاتلاش البلاصة، درناها بوحدها. فوقهم الخبز، هادو les napkins، المنادل، وفوقهم الخبز على الماكله. المهم. هما. الزيتون. يعني يوف يمشي يوف يمكن هذا. عاود قفلوا بهم، عاود. عاود يقول الحامض. يلا يدير صافي غنزيدو غير شوية. الدجاج ديالنا ان شاء الله على الطيابه ديالنا. ما عقلوا عليها، اللي بغاها ياخذ النمره. والله. ولا يقولها لنا. كلينا. كلينا عند عثمان. عثمان. عاود. واش كنتو؟ علينا. راه من عثمان. عاود قفلي، عاود قفلي. والله ما عقلت عليك. غادي مقدم. فهمت فهمت. يلا عاود غبر. ها صافي. ها الولد موراك وعطيتك. يلا يلا. اش قلت لك؟ على لا سهام معاكم. المهم المتتبعين ديال اختي ايا شانيل، نهار كبير هذا اللي بنا في القناة ديالها. صراحة كنا تنقولوا نبانوا معاها اليوم غدا، ما عمرها جابتها الفرصه، واليوم جات الحمد لله. حنا مجموعين الاسبوع ديال ولد عمي وحنا فرحانين ما قدنا فرحين المتتبعين ديالي، وكنشكروهم على الاستقبال. جات. فاطمة هي اللي ضربتني. المتتبعين ديال اختي ايا، نتمنى منكم تدعموها فضلا وليس امرا وتعاونوا معاها في القناة ديالها، راها من العائلة وديما كنقولوا غنصوروا معاها غنصوروا معاها. هي ما عمرها ما جات عندنا في المناسبات، حنا عاوتاني ما عمرنا ما حضرنا معاها في المناسبات ديالها، ولكن بغينا ان شاء الله القدام غتبقاو تشوفوها في المناسبات ديالها، وحتى هي مرحبا بها والف مرحبا، راها من العائلة وبنوته اللي كدير داكشي زوين صراحة في المستوى، نتمنى منكم تدعموها. وهذا النهار حنا مجموعين في الاسبوع ديال ولد عمي اللي زادت عنده واحد البنيته، يجعل زيادة في الاسلام ان شاء الله يا ربي والله يخليها له. وفرحنا بزاف بزاف، واحد الاجواء ما نقول لكمش ديال العائله. دابا غنقولها جاب ايام الغزلان، فهمتي؟ ايا راه تجينا، ايا تجينا وحنا راه مجموعين كاملين في الطبلة، واحتراما بزاف ديال الناس ما تيبغيوش يبانوا، قلنا راه غير صوري سيري من ديك الجهة وصوري. صافي، داكشي. ايوا نتمنى منكم تدعموها، راه حنا دابا كنتغداو وكنعشوا معنا، كاينه فاطمة عندها الكلمه. المحتوى بزاف صراحة الله، وتحية للام ديالها اللي كتساندها وكتشجعها ما شاء الله صراحه. ايا عندك. شكرا لكم. صفوان ولدي بان كيف القناة. شفناه اول مرة بان، والله الا قلت الله يحفظه مسكين. ربي يخليك. الله يخليه لكم والله يحفظه. امين، شكرا، الله يخليك. على لا فاطمة ولا لا ايه؟ حنا المهم اهلا وسهلا متتبعين ديال اختي ايا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونتمنى تشجعوها حيت تستاهل وكتخدم تبارك الله عليها، المهم اعتمد على راسها. المهم ان شاء الله المزيد من التالق. شوية تتحشم هي ضروري خص بنادم يحيد الحشمه. لا والو. الحشمه ما كتنفع والو. والو. المهم راه والو الصراحه. عادي، احترامك باش ما كيبغيش يبان، ما تشديش. لا لا لا. كل واحد وهي غادا. ايوا طبعا. يلا مرحبا بكم، الله يحفظكم كاملين.